للاسف على كل حال احنا ما حبيناش نلحقوا الوضعية كما هذه، parce que فريق شبيبة القبائل فريق كبير عريق. احنا كان بودنا نتمناو كانت شغل la passation de consignes كانت تكون بطريقة احترافية. malheureusement لحقنا لهذا الشيء، c'est plus fort que nous باش نتفاداو كاع les confrontations. Donc الحمد لله راهو كلش بان ورانا في حقنا، وانا هو الرئيس الشرعي لشبيبه القبائل. donc ما نتحدوش على الماضي، الماضي فات، نتحدوا على l'avenir. L'avenir انا tout ce que j'ai dit et j'ai promis les supporters نوفي بوعدي ونوفي بكاع واش قلت. Je vais défendre ان شاء الله شبيبة القبائل تعاود تولي une famille unie، وان شاء الله كل موسم نلعبوا على الالقاب، نجلب اللاعبين ان شاء الله من الطراز العالي وندير التكوين، وان شاء الله شبيبة القبائل راهي في ايادي امينه ان شاء الله. Vive la JSK, vive la Kabylie et vive l'Algérie.